بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هدية فيها المشكلة ان هي الصالة من امام كلها تقربع وكلها عاملة مشاكل، تو جبناها للديagnostic هنا باش يشوفها شنو اللي ممكن فيه. عندنا من هنا شوفوا من زاد كذلك. عندنا هدية كردون ضيع في مشكلة. عندنا المشكلة الكبيرة هي هنا. المشكلة الكبيرة هي غادي. شفتوا المشكلة الكبيرة وين؟ هي هذه تسبب مشكلة كبيرة في الطريق، هذه كي تجري الكهرباء يعني هذا كله مسوس. هذا عندنا مشكلة كبيرة، هذا باش تعمل تو تخدم تعمل كل موفمون. تعمل موفمون. هذه باش تنجم تصلح اللافونتران كلها ولا الروتيلات هذوما والسيرن بلوكات وكلها، الا ما تعمل الخدمة هذه كل تخدمها باش تنجم تعمل باش الحاجات هذه سواء منا او من كابو روتيل بيفو. عندنا اللي روتيل زاد من هنا كابو روتيل بيفو. بريفيرونس يمشيو بالزوز طبعا. وعندنا هذا زاد كيف شفتوه من هنا وزاد مشقوق على زوز، هذه كلها تعمل مشاكل في الطريق ومن لها ما يفيقش بها. تاع برد فورس. وطبعا لازم مرسيرهم وطيعتهم تعبين باش نعملوهم باش نرجلوهم. انما المشكله الكبيره هو في هذا، شفتوه هذه المشكله الكبيره هذه لازم تخدم طوله يكون ينجم يخدم الشاسيه هذه يعاود يفصلها، لان هذه العمود نتاع السياره والباقي كله سافا ان شاء الله باس. عندنا شويه هنا عواجز لازم يتخدم وما تنجم تعمل لها باراليزم وتعدل لها الدواليب والعجلات. الا طبعا شفتوها كيش عملنا لها الفحص للقطع غيار اللي موجوده من تحت. طبعا لقيناهم اللي هو الموتوريات هذوما مشبهين غيرناهم، ولقينا الروتيله هذه الوطنيه حتى غيرناها. يعني فما زاد كيف الغطاء نتاع الكردون اللي هو سوفي يسموه احنا سوفي كردون غيرناه. هذا من الجهه اليمين، من الجهه اليسار كيف بدلنا الامورتيسير هذه الامورتيسير المساعد، وبدلنا لها سوفي هذه نتاع الكردون اللي هي كاوتشه هذه، وبدلنا لها روتيله من كيف الروتيله هذا اللي هو فيه خرج في الديagnostic غيرناه، ومن بعد تو باش نرجعوها للباراليزم ونشوفوه.